السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو ربنا الحمد لله كتب لكم العمرة وهتروحوا إن شاء الله تزوروا مسجد الرسول وعايزين تحجزوا الروضة الشريفة لو أنتم مش رايحين مع شركة. لأن الشركات بتقوم بالحجز لو أنتم رايحين تبعها، لكن لو أنتم مش رايحين تبعها ورايحين كده مع نفسكم أنتوا اللي حاجزين كل حاجة فهتضطروا تحجزوا الروضة الشريفة. فاول حاجه هننزل برنامج نسك عندنا على الموبايل، وبعدين هنبدا نملى البيانات. هنعمل مستخدم جديد، هنلاقي عندنا زائر ولا اقليمي، زائر ولا خليجي ولا مقيم، فهنختار طبعا زائر. وهنبدا ندخل رقم جواز السفر والايميل بتاعنا وكل البيانات بتاعتنا، وبعد كده ندوس تسجيل دخول. هنخش جوه هنلاقي بعد كده حجز الروضه الشريفه. نبدأ نحجز الميعاد المناسب لينا ونخلي بالنا ان هم دايما بيفتحوا المواعيد قبلها بيوم او بيومين، ما بتلاقيش مواعيد كتير باينه قدامك ان انت ينفع تحجزي فيها. ونخلي بالنا برضو ان التوقيت عندهم 24 ساعة مش زي عندنا، يعني لو انتوا هتحجزوا مثلا الساعة 2 فهتبقى الساعة دي الساعة 2 بالليل مش الصبح. فنخلي بالنا الساعة مثلا 4 العصر هتبقى دي الساعة 16، لان هم عندهم توقيت 24 ساعة. طبعا هما بيفتحوا البرنامج على رأس الساعة، يعني مثلا لو هنبدأ نحجز نخش مثلا 11 و59 ثانية، أو مثلا 10 و59 ثانية، لكن غير كده البرنامج مبيبقاش مفتوح. أو كل نص ساعة، يعني مثلا و29، يعني مثلا 12 و29 ثانية وهكذا. معرفناش نحجز عن طريق برنامج نسك فهنحجز عن طريق برنامج توكلنا. وهندخل على خدمات وهندخل برضو البيانات بتاعتنا عادي، وبعد كده ندخل على خدمات ونبدأ نختار حجز الروضة الشريفة. تمام. خلاص بقى معرفناش لا نحجز في نسك ولا في الروضة الشريفة، فاحنا هم هناك بيبقوا فاتحين بوابة رقم 37، بيبقوا فاتحينها بعد صلاة العشاء وبعد صلاة الفجر بالنسبة للسيدات. لكن بالنسبة للرجال بيبقى الحجز بتاعهم أسهل بكتير من السيدات. فانتوا تبقوا اصلا موجودين هناك، يعني تصلوا العشاء في اقرب مكان لبوابه 37 او الفجر، بحيث ان اول ما العشاء تخلص، اول ما تخلصوا صلاه ان شاء الله على طول تروحوا عند البوابه، لان بتبقى الاعداد هناك كتير جدا عشان تبقوا واقفين يعني في الاول وكده. وان شاء الله ربنا ييسر لكم الحال وتعرفوا تحجزوا في الروضه الشريفه. وما تنسوناش بالدعاء، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.